السلام عليكم. غادي نحلو تمرين 4 في لي بولينوم. دونك غادي نحلو تمرين 4 في لي بولينوم. عندنا بي دو اكس هي جوج اكس أس 3 زائد جوج زائد اكس أس 3 أس جوج ناقص جوج اكس ناقص واحد. بروميير كيستيون اون مونطري كو ناقص واحد على جوج راسين دو اكس. دوزيام كيستيون اون utiliser la division euclidienne pour déterminer le quotient P de x tel que P de x égale à 2 facteur de x plus 1 sur 2 facteur de P de x. Troisième question, on déduit une factorisation de P de x sur la forme de produit de trois polynômes de premier degré. Quatrième question, on résout l'équation P de x égale à 0 et P de valeur absolue de x moins 1 moins 2 dans l'ensemble R. On commence par première question. غنمشيو الطابلو. On commence par première question. Donc, on a exercice 4. On a le polynôme P de x égale كتساوي جوج x أس 3 زائد x أس جوج ناقص جوج x ناقص واحد. بالنسبة للسؤال الأول غادي نبينو بلي أن ناقص واحد على جوج بغيتي راسين دو بي دو إكس سيتاتير غنحسبو ليماج دو ناقص واحد على جوج وصلنا نلقاوه يساوي صفر. دونك شاك إكس هنا غنعوضو فيه ناقص واحد على جوج غيكون عندنا جوج ناقص واحد على جوج تو لا بويسونس 3 بليس ناقص واحد على جوج تو لا بويسونس 2 موان دو فوا ناقص واحد على جوج ناقص واحد وغنحسبو غيكون عندنا جوج فوا ناقص واحد على 8 زائد واحد على 4 ناقص مع ناقص غيولي هو زائد غيكون عندنا جوج على جوج هو واحد ناقص واحد وغيكون عندنا جوج ناقص واحد على 8 هو ناقص واحد على 4 زائد واحد على 4. دونك عندنا ناقص واحد على 4 زائد واحد على 4 سوم دو نومبر اوبوزي دونك لا سوم ديالهم غيكون زيرو. دونك ملي حسبنا ليماج دو ناقص واحد على جوج لقينا صفر. دو راه ناقص واحد على جوج كيتسمى غاسين. دو ناقص واحد على جوج إتين غاسين ديال من ديال بي دو إكس ديال البولينوم اللي عندنا. علاش إتين غاسين؟ كا راه ليماج ديال ناقص واحد على جوج باغ سيت بولينوم إيكال زيرو. غنمشيو للدوزيام كيستيون. بالنسبة للدوزيام كيستيون غنديرو ديفيزيون أوكلوديان ديال بي دو إكس سير إكس بليس أن سير دو. دونك عندنا بي دو إكس هي دو إكس على بويسونس 3 بليس إكس على بويسونس 2 ناقص جوج إكس ناقص واحد. غنديرو ديفيزيون أوكلوديان ديال إكس بليس أن سير دو. عندنا هاد جوج إكس أس 3 غنديرو ليها القسمة على إكس. دونك إكس أس 3 على إكس غتعطينا هي جوج إكس أس جوج. هاد جوج إكس أس جوج غنضربوها في إكس غتعطينا جوج إكس أس 3 وغنديرو بيناتهم هنا ناقص وغنضربو أيضا جوج إكس أس جوج في واحد على جوج. دونك جوج في واحد على جوج هو واحد غيبقى فقط زائد إكس أس جوج
جوج إكس، غندير هذا ناقص هذا، جوج إكس أس 3 ناقص جوج إكس أس 3 غيعطينا صفر، إكس أس جوج ناقص إكس أس جوج هذا ناقص هذا غيعطينا أيضا صفر، وغنعوض لو تيرم سويفون، الحد الموالي غنعوضو، غيبقى لي أنا ناقص جوج إكس، مادام عندي فقط ان تيرم هنا غنعوض دوزيام تيرم، كاع عندي هنا راه كندير ديفيزيون سيغ دو تيرم، سيغ لا سوم دو دو تيرم، دونك غنعوض حتى ناقص واحد، ونفس الشيء بالنسبة غنقسم جوج ناقص جوج إكس على إكس، غيبقى ناقص جوج ناقص جوج غنضربها في إكس غتعطينا ناقص جوج إكس، ناقص جوج غنضربها في واحد على جوج غتعطينا ناقص واحد، لأن جوج في واحد على جوج غتقص ديك جوج وغيبقى واحد، ومع ديك ناقص غيبقى لينا ناقص، وملي غندير هادي ناقص هادي ناقص جوج إكس ناقص جوج إكس هادوك راه بحال بحال غيعطينا صفر، عندي ناقص واحد مع ناقص واحد غيعطينا أيضا صفر، دونك دايما ملي كتكون عندنا ناقص واحد على جوج تنغاسين دو بي دو إكس تنغاسين دان بولينوم، راه لوغيس توجور خصو يكون هو صفر، لوغيس توجور خصو يكون هو صفر، دو غتكون عندنا بي دو إكس إيكال إكس بليس أن سيغ دو facteur de pi de x, c'est-à-dire le quotient. Facteur de 2x au carré moins 2. ولكن بالنسبة للسؤال ماشي هي هذه اللي مطلوبة، راه في السؤال خصنا نبينو أن بي دو إكس إيكال جوج فاكتور دو إكس بليس أن سيغ دو فاكتور دو بي دو إكس. دونك خصنا نديتيرمينو بي دو إكس تيكو عندنا هذا، حنا مازال ما عندناش ديك جوج، دونك غنديرو فاكتوريزاسيون باغ دو. دونك هنا بالنسبة شنو غنديرو هنا غنديرو فاكتوريزاسيون بهاد جوج هاد، وغتولي عندنا إيكال أ دو فاكتور دو إكس بليس أن سيغ دو فاكتور دو إكس أو كاري موان أن دو. راه لقينا أن بي دو إكس كتساوي جوج عامل لإكس زائد واحد على جوج عامل لإكس أو كاري ناقص واحد. بالنسبة لبي دو إكس راه هي بالضبط إكس أو كاري ناقص واحد. غنمشيو troisième question. بالنسبة للtroisième question on déduit une factorisation de P de X. Donc on a P de X، راه عندنا P de X راه كتساوي جوج فاكتور دو إكس زائد واحد على جوج إي إكس أو كاري ناقص واحد. بالنسبة لكيستيون جوج on a P de X égale à جوج فاكتور دو إكس بليس أن سيغ دو فاكتور دو إكس أو كاري ناقص واحد. بالنسبة حنا مطلوب منا هو غنديرو فاكتوريزاسيون ديال بي دو إكس دي 3 بولينوم دو دوغري أن. دونك عندنا هنا بولينوم دو دوغري زيرو، عندنا هنا بولينوم دو دوغري أن، عندنا هنا بولينوم دو دوغري دو. دونك هاد فاكتوريزاسيون ماشي فاكتوريزاسيون ديال 3 بولينوم دو دوغري 3، عندنا فاكتوريزاسيون ديال 4 بولينوم. دونك بالنسبة لجوج غيبقى جوج فاكتور دو واحد تنسيغ دو فاكتور. بالنسبة هذه اللي فيها على بويسونس دو دونك خصو تكون هو تعطينا دو بولينوم دو دوغري أن، دونك إكس على بويسونس دو فاكتور إكس على بويسونس دو موان أن غتكون عندنا إيدونتيتي روماركابل، غتكون هي إكس
au carré moins 1 au carré. On a 2 x plus 1 sur 2 facteur de x moins 1 facteur de x plus 1. بالنسبة لنا عندنا 4 بولينوم هذه بروميير دوزيام تخوازيام كاتريام. بالنسبة للكيستيو ديالنا قال لك فقط دو 3 بولينوم دو دوغري. دونك هاد جوج هادي غندخلها مع بروميير بولينوم غتكون عندنا دو اكس بليس دو فوا 1 سيغ دو غتعطينا هي 1 غتكون فاكتور ديال اكس موان فاكتور ديال اكس بليس 1 دو. بالنسبة للكيستيو ديالنا غنديرو فاكتوريزيو دو بي دو اكس اون 3 بولينوم دو دوغري 1. هذه بروميير بولينوم دو دوغري 1 دوزيام بولينوم دو دوغري 1 troisième بولينوم دو دوغري 1 دو غيكون عندنا بي دو اكس إيكال دو اكس بليس 1 فاكتور دو اكس موان 1 فاكتور دو اكس بليس 1. بالنسبة للكيستيو 5 هو غنحلو ليكواسيون بي دو اكس إيكال ا 0. دونك عندنا بي دو اكس إيكال ا 0 قلنا إلا كانت عندنا بي دو اكس إيكال ا 0 دونك بالنسبة لبي دو اكس إيكال ا 0 راه عندنا ان فاكتوريزاسيون دو بي دو اكس. عندنا واحد فاكتوريزاسيون ديال بي دو اكس. شنو هو ديك فاكتوريزاسيون؟ هو عندنا بي دو اكس إيكال ا دو اكس بليس 1 فاكتور اكس ناقص 1 فاكتور اكس زائد 1. بمعنى راه عوضنا بي دو اكس بفاكتوريزاسيون ديالو هو يكون عندنا إيكال ا 0. عندنا برودوي دي بولينوم إيكال ا 0 ولا برودوي دي إيكواسيون دو دوغري ا إيكال ا 0. الوغ chaque polynôme de degré a égale à 0. Donc 2x plus 1 égale à 0 ou x ناقص 1 غتساوي 0 ou la dernière équation هي اللي غتساوي 0. Donc ou bien x plus 1 égale à 0. Et on résout les équations. 2x plus 1 égale à 0, c'est-à-dire 2x égale à ناقص 1. x ناقص 1 égale à 0, c'est-à-dire x égale à 1. ou x égale à ناقص 1. دونك عندنا دو اكس إيكال ناقص 1 سيتادير راه اكس غيساوي ناقص 1 على جوج او اكس غيساوي 1 او اكس غيساوي ناقص 1. دونك لقينا اكس بروميير إيكواسيون اي دوزيام إيكواسيون اي تخوازيام إيكواسيون. دو بالنسبة لونسومبل دي سوليسيون غيكون فيها هاد لي نومبر اللي لقينا غيكون فيها هاد لي نومبر اللي لقينا ناقص 1 على جوج و 1 وناقص 1. كتبناهم كيما راهم ولا رتبناهم زوض كرواسون راه بحال بحال. يكون عندنا ناقص 1 على جوج و 1. هذا بالنسبة للكيستيو 4. هذا بالنسبة للكيستيو 4 وغنمشيو للأوتر كيستيو هو لا ميم كيستيو. هذا كيستيو 4 بالنسبة ريزوردو ليكواسيون بي دو اكس إيكال ا 0. بالنسبة للأوتر بارتي هو اون ديدوير لي سوليسيون ديال بي دو اكس. دونك قلنا خصنا نلقاو الحلول ديال بي فالور ابسولي ديال اكس ناقص 1 ناقص جوج إيكال زوج. غتلاحظوا هنا أن في الأول في هاد البلاصة هادي ديال كانت عندنا فقط بوتيت إكس وحلينا ليكواسيون ديال بي دو إكس إيكال أ زيرو. دونك غنديرو شونجمون دو فاريابل. غنحطو واحد كغون إكس
اون بوز غنحطو واحد غون اكس ايكال فالور ابسولي ديال فالور ابسولي ناقص واحد موان دو. دونك ملي غنحط هاد اكس غون اكس ايكال فالور ابسولي ديال فالور ابسولي ديال اكس ناقص واحد ناقص جوج، غنمشي غنعوضو في هاد البلاصه. ملي غنمشي غنعوضو في ديك البلاصه غيولي عندنا بي دو غون اكس هي اللي كتساوي صفر، وحنا راه حلينا ليكواسيون ديال بي دو اكس ايكال زيرو. ملي راه حلينا ليكواسيون ديال بي دو اكس ايكال زيرو لا لقينا 3 لي سوليسيون، لقينا الحلول ديالها. بالنسبه للحلول لي سوليسيون راه لقينا ناقص واحد على جوج و واحد. دونك اكس ايكال ناقص واحد و غون اكس ايكال ناقص واحد على جوج و غون اكس ايكال واحد. بالنسبه حنا واش حنا بغينا الحلول ديال غون اكس؟ نو، حنا كنقلبوا الحلول ديال راه هذه فيها اكس، دونك حنا كنقلبوا على الحلول ديال اكس. اذا باش نلقى الحل ديال اكس غنرجع للشونجمون دو فاريابل اللي درت. بالنسبه للغون اكس شكون هو؟ الغون اكس شنو قلنا؟ راه قلنا غون اكس كيساوي الفالور ابسولي ديال اكس ناقص واحد ناقص جوج. غنمشي غنعوضو. دونك هادي غتكون لي فالور ابسولي ديال اكس ناقص واحد ناقص جوج، هادي غتساوي ناقص واحد. و غون اكس نفس الطريقة هو فالور ابسولي ديال ناقص واحد ناقص جوج غيساوي ناقص واحد على جوج. و فالور ابسولي ديال اكس ناقص واحد ناقص جوج غيساوي واحد. دونك بالنسبة لهاد الناقص جوج غنديها جهة أخرى، وغيكون عندنا الفالور ابسولي ديال اكس ناقص واحد كيساوي ناقص واحد زائد جوج. و غيكون عندنا فالور ابسولي ديال اكس ناقص واحد غيساوي ناقص واحد على جوج زائد جوج. و غيكون عندنا فالور ابسولي ديال اكس ناقص واحد ناقص كيساوي واحد زائد جوج. دونك فالور ابسولي ديال اكس ناقص واحد ناقص كيساوي ناقص واحد زائد جوج ناقص واحد زائد جوج هي واحد. و فالور ابسولي دو اكس ناقص واحد غيساوي ناقص واحد على جوج زائد جوج. غنوحد هنا المقام، جوج في جوج هو ربعة، ربعة ناقص واحد هو ثلاثة على جوج. و بيان غيكون عندنا فالور ابسولي ديال اكس ناقص واحد غيساوي عندنا واحد زائد جوج هو ثلاثة. دونك عندنا هنا فالور ابسولي ديال شي حاجة كيساوي واحد، و فالور ابسولي ديال شي حاجة كيساوي ثلاثة على جوج، و فالور ابسولي كيساوي ثلاثة. دونك حنا كنعرفو بلي أن ملي كيكون عندنا فالور ابسولي ديال اكس كيساوي و بوزيتيف غتعطينا بلي أن راه اكس إيكال و اكس إيكال موان دونك غنطبق هاد العلاقة هادي وغنلقى الحلول. دونك بالنسبة الأولى عندي فالور ابسولي ديال اكس يساوي واحد، يعني فالور ابسولي ديال اكس ناقص واحد غيساوي واحد إما ناقص واحد. دونك
غيكون عندنا فالور ابسولي ديال اكس ناقص واحد غيساوي واحد، و فالور ابسولي ديال اكس ناقص واحد غيساوي ناقص واحد، و نفس الطريقة بالنسبة للدوزيام غيكون عندنا فالور ابسولي ديال فالور ابسولي ناقص واحد كتساوي 3 على 2. دونك فالور ابسولي ديال اكس ناقص واحد اما غتكون 3 على 2 او بيان ناقص 3 على 2. دونك فالور ابسولي ديال اكس ناقص واحد غتساوي 3 على 2، و فالور ابسولي ديال اكس ناقص واحد غتساوي 3 على 2. بقات لينا واحد ليكواسيون اللي هي فالور ابسولي ديال فالور ابسولي ديال اكس ناقص واحد تساوي 3. دونك فالور ابسولي ديال اكس ناقص واحد اما غتساوي 3 او لا غتساوي ناقص 3، و فالور ابسولي ديال اكس ناقص واحد غيساوي 3، و فالور ابسولي ديال اكس غيساوي ناقص 3. هذه فالور ابسولي ديال اكس ناقص واحد غيساوي 3. غنقلب شاك ايكواسيون غنقلب على فالور ابسولي لان كنقلب على اكس. دونك غنقلب على فالور ابسولي ديال اكس الاول غيكون عندي فالور ابسولي ديال اكس نفس الطريقه واحد غنجيب واحد جهه اخرى بالنسبه للبروميي غنجيب واحد جهه اخرى غيكون عندي واحد زائد واحد وغتعطينا واحد زائد واحد هو غيعطينا جوج، و فالور ابسولي ديال اكس نفس الطريقه بالنسبه هنا ناقص واحد غندير جهه اخرى وغيكون عندي ناقص واحد مع واحد غتعطينا فالور ابسولي ديال اكس ايكال زيرو. ونفس الطريقة بالنسبة للثانية غتكون عندنا 3 على 2 زائد واحد اللي غتعطينا هي 5 على 2. ونفس الطريقة بالنسبة الثانية غتكون عندنا ناقص 3 على 2 زائد واحد غيعطينا الفالور ابسولي ديال اكس كيساوي، دونك غيكون عندنا ناقص 3 على 2 زائد واحد اللي غتعطينا هي ناقص واحد على 2. و غيكون عندنا الفالور ابسولي ديال اكس كيساوي عندي 3 هذا اللي غندير جهة أخرى غيكون عندي هو ناقص واحد اللي غيكون هو غيساوي 4. و فالور ابسولي ديال اكس اللي غيساوي عندي ناقص 3 ملي غندي واحد جهة أخرى غيولي ناقص واحد اللي هو زائد واحد اللي غيكون هو ناقص جوج. إذا وصلت بالنسبة ليكواسيون اللي فيهم فالور ابسولي ديال اكس نفس الطريقة باش نحيد الفالور ابسولي في الأول غنحيد فالور ابسولي هنا. وبالنسبة قلنا القاعدة ديالنا خصو يكون إلا كان فالور ابسولي ديال ا اي ا بوزيتيف الو اكس ايكال ا او بيان اكس ايكال ا موان ا. إلا كان فالور ابسولي ديال اكس ايكال زيرو الو اكس ايكال ديريكتومون ا زيرو. إلا كان عندنا اي فالور ابسولي ديال اكس ايكال ا اي هذا راه نيجاتيف دونك هذه ما يمكنش ما عندهاش الحل. ما يمكنش نلقاو اكس بحيث فالور ابسولي ديالو ايكال نيجاتيف. ما يمكنش نلقاو لا ديستونس اونتر ان بوان de l'abscisse x et O négatif. La distance toujours est positive. Donc, بالنسبة للإكواسيون الأولى غتعطينا فالور ديال إكس إيكال جوج غتعطينا إكس إيكال دو و إكس إيكال موان دو. دوزيام ليكواسيون فالور ديال إكس إيكال زيرو سيتادير إكس إيكال زيرو. و تخوازيام إكواسيون عندنا إكس إيكال 5 sur 2 ou x égale à moins 5
سيغ 2. بالنسبه لهادي فالور ابسولي ديال اكس ايكال موان زيرو سيغ 2 هادي نيجاتيف ما يمكنش، هادي ايضا ما عندهاش لي حلول، غيبقى فقط فالور ابسولي ديال اكس ايكال 4. دونك و اكس غيكون عندنا هو 4 و اكس غيكون هو موان 4. دو بالنسبه للحلول غيكونوا هما لونسومبل دي سوليسيون غيكونوا هما جوج ناقص جوج صفر 5 على جوج ناقص 5 على جوج 4 وناقص 4. إذا هادو هما الحلول اللي غيكونوا عندنا بالنسبة لآخر إيكواسيون.